صباح الخير. هذا اليوم رقم 186 في هذه الرحلة، وكما كتشوفوا انا مازال كنتواجد في دوار سيدي فتوح، جماعة الجبهة اقليم الشاوم. الجبهة راه كاينة من هاد الجهة هادي، ويلا فقت كما كتشوفوا الجو ضبب، كاينة الضبابة. دابا خاصني نعمر اتاي ونفطر ويبان البلان، وكما العادة النعناع الكتامية موجودة. ها هي. غنعمر بها شي تكيكة ديال اتاي. اش غيوقع كاع؟ غادي غير تنشطني وصافي. اليوم غنفطر بالبيض ومطيشة. نمشي نغسل المطيشة في البحر، بحر قريب هو. وبالنسبة للناس ديال هنا، الناس الله يعمرها ظريفين، الامن. واخا تخلي لا طونط محلولة، واخا تخلي مكاينش اللي يقرب ليها، مكاينش اللي يقرب ليها. بسم الله. اتاي احمر واعر. بسم الله. غنبدا دابا نجمع الحوايج ديالي باش نشد عاوتاني الطريق كما العاده جنب البحر. كاين واحد الدوار في هذا الاتجاه، هو اللي خاصني نوصل ليه اليوم ان شاء الله. سميتو تاغزوت، دوار تاغزوت. تاغزوت حتى هي كلمه امازيغيه سوسيه، يعني حتى هي كانوا فيها سواسه شحال هادي. وهاد البويت هذا ديال واحد الدري ظريف، الله عمرها دار. ملي يلاه جيت قال لي بلا ما دير الخيمه نعطيك الصور ديال البويت وبقيت نعس فيه. ولكن دابا الجو هو هذاك، ما كاينش البرد، داكشي علاش بنيت الخيمه ديالي. هو ما كيجيش حتى العشيه، عاد كيجيش دابا، ميكونش هنا، كيجي غير في العشيه. دابا غنمشي نعمر القرعه. كاينه واحد السيتيرنا لهيه حدا الجامع وحدا المدرسه، حيت كاينه المدرسه غير هنا. نمشي نعمر القرعه ونبدا نجمع الحوايج ديالي، نسقيو النباتات. فيها خير. هذا هو دوار سيدي فتوح، الجامع هذا يلاه كيبنيوه، وها هي المدرسة. دوار فيه الحوانت، فيه تقريبا 2 الحوانت ولا 3. فيه واحد القهيوة صغيرة كيقولوا ليها تشابولة. وقيلة هي البراكة اولا الخيمة بالصبليونية.
خرج دابا من دوار سيدي فتوح اللي هو اخر دوار في اقليم شفشاون. دابا ان شاء الله غندخل اقليم الحسيمه ان شاء الله. واول دوار في اقليم الحسيمه هو دوار تغزوت، هو اللي غنمشي ليه اليوم ان شاء الله. وكما كتشوفوا الطريق ما كايناش، يعني يقدر غنجيب الربحه عاوتاني بحال اول البارح. الله يحفظ وصل ما فيا اللي رجع عاوتاني للجبهه. نسترك واحد شويه ومن بعد نكمل الطريق. والله ضربت شي كيلومتر ولا كيلومتر ونص، ولكن الطريق صعيبه. هو الضواج دابا بدا كيبان، راه يبان لكم بين هاد الحجرات هادو اللي كاينين في البحر. ما عرفتش واش غيبان لكم او لا، ولكن واخا هكاك راه مازال بعيد. ودابا راه خرجت من اقليم شفشاون ودخلت لاقليم الحسيمه. هذا هو اقليم الحسيمه، من هنا كيبدا. وهادي دابا الخمسة ونص، يعني بقات شي 3 سوايع على الغروب، ومازال الوقت عاد نوصل الدوار، باقي الوقت. هاد البلاصه هادي ما فيهاش منين ندوز، مكاينش طريق، يعني خاصني نشوف شي بلاصه اخرى. كيبان لي واقيلا كاينه طريق من هنا، ولكن ما عندكش. هاهي الطريق، الصراحة الطريق خطيرة هادي. وصلت دابا للدوار، وخاصني ندخل نشوف شي بلاصه فين نحط الخيمه ديالي حتى الغدا ان شاء الله. وكما العاده غنشوفو عاوتاني فين غيكتب ليا الناس اليوم ان شاء الله. دوار صغير لايك. هذه هي البلاصه اللي غنعس فيها اليوم، كما كتشوفوا بلاصه زوينه حدا البحر وحدا الجامع. اول مره الناس حدا الجامع. والمقدم هو اللي وراني هاد البلاصه. لقيت معاه حدا الحانوت وسولتو قال لي سير حدا الجامع وصافي جيت لهاد البلاصه بالضبط. دابا غنبدا نقاد لاطونط ديالي. واليوم كاين الماتش ديال المنتخب، وقيلا مع غانا، خاص ضروري نتفرج فيه. تقريبا بقات شي نص ساعه تقريبا على الماتش. هادي دابا 7:30، خاصني قاد لاطونط دغيا
نمشي نتفرج حيت كاينين القهاوي هنا، كاينين القهاوي كاينين الحوانت، وهادشي اللي كاين. قديت دابا لاطونت وغنمشي نقلب على القهوة فين كاينة، نتفرج في الماتش. المهم لاطونت غنخليها كيما هكا، كاينشي اللي قيسها ان شاء الله، نتمناو. هذا هو الدولار. ها هي واحد الحانوت فين كاينة، وهذا جامع. رجعت دابا لاطونت حيت ما داروش الماتش في القهوة، دابا كنتفرج فيه غير في التليفون، كنوجد العشاء. اليوم ان شاء الله غنتعشى سباكيتي. ها هي طيبتها قبيله، دابا راه كنطيب مطيشه، دابا راه طابت. حرقاتني. صباح الخير، صباح النور. هذا اليوم رقم 187 في هذه الرحلة، وهذا أحسن صباح في هذه الرحلة كلها. حيت في الصباح جا عندي المقدم وقال لي واش مازال ما طيحتيش لقيتهم زعما الخيم. قلت ليه مازال. قال لي راه خاصك تطيعها وتمشي بحالك. وبقيت غير كنشوف فيه، ما عرفتش واش كان بان ليه شي ارهابي ولا شي مجرم. وهادشي اللي كاين. هذا اول دوار في اقليم الحسين، دوار طغزوت. وكما كتشوفوا دابا راه كنوجد الفطور، كنعمر اتاي باش نفطر ونشد الطريق. غنخلي ليه دوار طغزوت. هادشي اللي كاين كما كتشوفوا. عاوتاني اليوم ضبابة بحال ديما. بسم الله. هذا هو الفطور ديال اليوم. الزيت، الخبز اتاي، والزبدة حتى هي، الزبدة ديالو بالعاني. بسم الله. الصراحة كنت بغيت نفطر في حدا البحر، بغيت نشعل العافية ونفطر على خاطر، ولكن دابا ملي وقع هذا البلان صافي بغيت غير نخرج من نفطر ونشد الطريق ان شاء الله. غنمشي دابا نغسل المواعن باش نمشي نبدا نجمع الحوايج ديالي ونشد الطريق. ها هي البلاصه اللي غنمشي ليها، غنمشي جنب البحر بحال البارح. وقبيله ملي كنت كنفطر جا عندي عاوتاني المقدم وقال لي اسمح لي راه في الصباح كنت معصب، داكشي علاش قلت لك ديك الهضره. صافي قلت لي ماشي مشكل، ما عنديش هاني. قال لي ياك ما خاصك الخبز، قال لي الا بغيتي نجيب لك الخبز نجيبو لك. قلت ليه لا ما خصني والو. وصافي المسامحة، مسامح كريم. الشميشة بدات كتبان، بدات كنفيضو. ندخل دابا نتغدى مع الدراري ديال الدوار، كينقيو الجامع كيما كتشوفو. غادي نتغدى معاهم. هذا هو الجامع.
خرجت دابا من الدوار تاع غزوت. شكرا بزاف لدوك الدراري اللي عرضوا عليا نتغدى معاهم. الدراري ظريفين، الدراري الله عمرها دار، وحتى من المقدم حتى هو الله عمرها دار. حيت البارح ملي الله تلاقيت معاه توا معايا مزيان ومشى معايا وراني ديك البلايصه. وفي الليل جا عندي القهوه ملي كنت مريح في القهوه قال لي لاكارت، قال لي بغيت لاكارت باش نصورها ودوا معايا مزيان. عطيتو لاكارت صورها صافي. ولكن في الصباح تبدل، داكشي علاش بقى فيها الحال. حيت في الاول كيبين لك واحد الوجه والغد ليه كيتقلب عليك. ولكن الحمد لله بعدا ملي جا وطلب لي السماحه الحمد لله. حيت ما كنبغيش نخرج من شي بلاصه وانا مقلق اولا مستريسي. نبغي نخرج مرتاح بحال دابا، بحال هكا الحمد لله. كما كتشوفوا السما صافيه دابا والبحر نقي، كلشي كيبان. الحجر اللي كاين تحت كيبان، روعه. اليوم ان شاء الله خاصني نوصل لواحد البلاصه سميتها كالايريس، واحد لابلاج وفيها المرسى، هي اللي خاصني نوصل لها اليوم ان شاء الله. الى كتاب هادو الدراري هنا كيصيدوا بالشبكه، الدراري عايشين اللحظه. اليوم طريق مزيانه شويه كما كتشوفوا، طريق مطراسيه ماشي بحال البارح، والبحر هادي بحال لابيسين مفيهنيش المواج. وصلت دابا لهاد البلاصه هادي غنستريح فيها واحد شويه ومن بعد غنكمل الطريق حيت عييت ديال بصح. هاد البلاصه هادي اللي دزت منها ما فيهاش طريق، والطريق صعيبه وخطيره في بعض البلايص. المهم غنستريح واحد شويه ونكمل الطريق. دوك الديور اللي كيبانوا ليا الفوق في راس الجبل هادوك ماشي ديور، هاديك لابوست ديال لامارين كيكونوا هنا في جنوب البحر، كيديروهم على حساب الناس اللي كيحاربوا، على حساب الحريق والتهريب، داكشي علاش دايرينهم. وصلت دابا لهاد البلاصه هادي وتلاقيت مع هاد الناس هادو كيصيدوا الصياده، وغنبقى معاهم حتى الغدا ان شاء الله. غنباتوا هنا في هاد البلاصه هادي. خويا سعيد تحياتي، وخويا كمال راه هو كاين اللي كيقاد الصناره حتى هو. المهم غنبقى معاهم هنا حتى الغدا ان شاء الله ويبان البلان. غندخل دابا ندير واحد العومه قبل المغرب، قبل الغروب.
لحظة غروب الشمس كما كتشوفوا اليوم كاين واحد الغروب رائع. الطقوس سبحان الله العظيم زوين بزاف، روعة روعة. كما كتشوفوا هاد البلاصة هادي ما كايناش شي بلاصة مقادة هنا، يعني ما كايناش البلاصة فين نحط الخيمة. بقى الناس غير في صك كوشاج. غنشوف شي بلاصة مزيانة والناس غير في صك كوشاج. حتى الدراري تا هما ما غينعسو غير هكاك بلا خيمة بلا والو. هادو السنارات ديالهم، ولكن ما كاينش الحوت مازال ما صيدو والو. قبيله